السلام عليكم ورحمة الله، نتمنى تكونوا كاملين بخير. مرحبا بكم في هذه نوفيل فيديو اللي غادي نشوفوا فيها التصحيح ديال الامتحان التجريبي الثاني. التصحيح هذا يمكننا بيان سور باش نعرفوا الاجوبه ديالنا واش صح ولا ما صحاش، ونصحوا بيان سور على دوك الاجوبه اللي هما غالطين. اول حاجه بينا نبداو بها وهي نيت الحاجه اللي كنصحكم تبداو بها ان شاء الله نهار الامتحان، هو قراءه ومحاوله فهم النص. يعني ماشي نقول لك قراءه مره واحده، ماشي جوج، ماشي ثلاثه، تحاول ما امكن تقرا بزاف من المرات باش تفهموا. Alors, ce souvenir était si cher au vieil homme qu'il en reparlait souvent. الذكرى كانت عزيزة عند لو vieil homme، الرجل العجوز. أنا كنقصد به بيان سور بوشيب، داكشي علاش كانت يجيو عليها بزاف. Cette époque était celle de l'enthousiasme. هاد الفترة كانت فترة ديال الحماس، du sacrifice et de l'honneur، وكانت ديال التضحية، كانت تا ديال الشرف. Où est tout cela à présent؟ فين هادشي كامل دابا؟ affirmait-il. كان تيقول puis il revenait au quotidien، من موراها تيرجع عاوتاني الحياة اليومية ديالو. un quotidien calme qu'il appréciait car il n'avait aucun souci à se faire. واحد الحياة اليومية اللي كان تيقدرها بزاف، اللي كان تيقدر حيت اصلا ما عندوش شي مشكل باش انه ما يقدرهاش. et sa seule obligation a été de vivre et de prier، والهم ديالو الوحيد كان انه هو يعيش ويصلي. ses journées se passaient entre la mosquée, les champs et la maison. الايام ديالو كانت تدوز ما بين الجامع، الحقول والدار. ou après le repas de midi il faisait une longue sieste، اللي مورا الغدا كان تيدير فيها يعني في الدار واحد القيلوله طويله. à l'abri de la canicule qui régnait dehors، يعني هو تيهرب من هذيك الصهد او من هذوك الايام اللي كتكون مصهده في الصيف اللي كتسود، ولا داك الصهد اللي كيسود على برا. il dormait dans un coin frais du rez-de-chaussée où seul le bourdonnement des mouches، كنت يعيش في واحد القنت مبرد في لو ريتشوسي، في الطابق الارضي، اللي يعني الصوت ديال لي موش ديال الدبان prise dans des toiles d'araignée se faisait entendre. الصوت ديال هاد الدبان هذا اللي كيتشد من طرف العنكبوت في النسيج ديالو هو اللي كيتسمع بوحدو. ce bruit ne le dérangeait pas، هاد الضجيج ما كانش تيزعجو. il représentait pour lui l'une des musiques secrètes de la vie. بالنسبة له هاد الضجيج هذا ما هو إلا واحد من بين الموسيقى السرية ديال الحياة. un langage essentiel adapté à l'univers des êtres، هو واحد الكلام ولا واحد اللغة اللي هي مهمة ديال واحد العالم ديال الأحياء qui lutte contre la mort omniprésente، اللي كيتقاتلوا ضد هذيك الموت ولا الموت اللي دائما حاضر، اللي دائما كاين. هنايا عندنا ان بوتي تيغي، عندنا واحد لو تيغي، واحد العريضه. هادشي كيعني بينا حنا بينا نبداو شي كلام. واحد القوله سو سوار، هاد العشيه جيغي ميتر دي بياج، غنمشي نصب فخاخ. اون مونجرا دي ليافغ دومان، غادي ناكلو الارنب غدا. elle avait plusieurs assortiments de pièges et il savait où les tendre pour capturer tel ou tel gibier. كان عنده مجموعة من الفخاخ، تشكيلة من الفخاخ، وتعرف أيضا فين ينصبهم باش يشد هاد الطريدة أو تلك. il aimait bien la chair du porc épic، كان تيبغي بزاف كان تيعجبو اللحم ديال البورك إبيك. بورك إبيك هو واحد الحيوان اللي داخل في الفصيلة ديال القنافذ، هو معمر بالشوك، لكن ماشي هو القنفذ، داخل الفصيلة ديال القنافذ. السمية ديالو بالدارجة ما كنعرفهاش، لكن باللغة العربية هو شيهم. mais il lui préférait celle du lièvre، لكن هو كيفضل ديال الأرنب، اللحم ديال الأرنب. qui sentait bon les aromates، اللي كان تعطي ريحة زوينة لهادوك التوابل. les aromates هما التوابل. et c'est sans surprise que le lendemain à l'aube elle rapporta 2 lièvres qu'il dégusta. وبدون مفاجأة، قلنا ديجا نصب هذاك الشيء بالليل، غدت ليه في الصباح مع الفجر غادي يجيب منهم جوج. قلنا بيصير الأرنب، الو جاب منهم جوج اللي كلاو sa femme et lui، مرتو وهو. le soir même sur la terrasse، وفي هذيك العشية يعني في la terrasse le chat eut une grande أو une grosse part. المش ديالهم حتى هو في هذيك العشية غادي ياخذ واحد لابار كبيرة. هنا une nouvelle parole غادي نبداوها بان تيغي.
j'ai donné un peu de ce gibier à la voisine dit la vieille. عطيت شويه من هاد الطريده هادي ولا من هاد اللحم لا فوازين يعني الجاره. قالت العجوز انا مرت بوشعيب بيان سور اللي تدوي. الوغ نكملو. Tu as bien fait. C'est une nouvelle parole. La parole ديال بوشعيب bien sûr. ما داويين بجوج. Alors قال لها مزيان. هادشي اللي درتي مزيان. Il ne mange pratiquement pas de viande. Alors قال لها هي ما كتاكلش دائما ما كتاكلش بزاف اللحم. Une fois l'an peut-être. مرة في العام واقيلا. À l'occasion de l'Eid, بمناسبة العيد, si des gens charitables lui en offrent. إلا محسنين عطوها شوية منها يعني من اللحم. Il y a longtemps qu'il vit seul. هادي مدة يعيش بوحدها. Et la personne au monde ما عندها حتى حد فدنيها. Il faut penser à cette femme de temps en temps. خاص الواحد يفكر في هاد المرأة. خاصنا نفكروا في هاد المرأة مرة. recommanda le vieux كيوصي العجوز هنا bien sûr داوين على بوشعيب. Je pense souvent à elle. C'est une nouvelle parole bien sûr ديال لا فيي ديال مرتو. جاوبته قالت له انا دائما كنفكر فيها كنفكر غالبا فيها. جو نو لا نيغليج با انا ما كنهملهاش. هنا كيسالي النص ديالنا. الحاجه الثانيه اللي بغينا ندوزو ليها نحاول نجاوبوا على الاسئله ديال ليتود دو تكست اللي كتعلق قلنا بالنص. Alors, السؤال الأول في l'étude du texte كيقول recopier puis remplissez le tableau suivant. Alors, la première chose qu'on va faire c'est de recopier le tableau. غادي نحاولوا ننقلوا هذا le tableau هذا بلي 4 colonnes ديالو et puis on va le remplir. من بعد غادي نعمر. اشنو الحويجات اللي عندنا في هذا الطابلو هذا؟ الحاجه الاولى عندنا لوتور. شكون هذا لوتور هذا؟ سي محمد خير الدين. نحاولوا نكتبوا محمد خير الدين. Alors, l'essentiel هنايا les premières lettres خاصهم يتكتبوا بلا ماجيسكول. alors خير الدين هاد اي نورمالمون اي تريما يعني اي فوق منها جوج نقاط ما نقدرش نديرها هنا في كلافي. alors نتوما حاولوا ديروها فيكم اللي تكتبوا بستيلو. alors خير الدين محمد خير الدين. شنو هو لو تيتر دو لاف العنوان ديال هذا المؤلف؟ حنا عارفين ديجا بوشعيب هو اللي داوي مع مرتو الى اخره. سي اوتوماتيكمون تاكست لي تراد من لافغ ديال il était une fois un vieux couple heureux. alors il était une fois un vieux couple heureux. سي بون دخلنا في لا كولون ديال لا دات ما كاينش مشكل. alors ندوزو لا دات ديكريتور. شنو هي لا دات ديكريتور؟ سي هنا غادي نبه عاوتاني واحد الحاجه نبهت لها بزاف د المرات. هو لا دات ديكريتور تاريخ الكتابه ديال المؤلف ماشي هو تاريخ النشر. خصنا نفرقوا بيناتهم. هذا المؤلف هذا تكتب في الحقيقه في 1993 1993 في 1993 ولكن امتى تنشر تال 2002 2002. فهمنا؟ الوغ هنا شنو تنسولو عليه؟ تاريخ الكتابه. مزيان ندوزو اون اوتر اوفر دو ميم اوتور. شي روايه واحده اخرى من الروايات اللي كتبها السيد هذا. كاين بزاف نختاروا حنا اللي عاقلين عليها ولا اللي عارفين كيف نكتبوها. نقدروا نكتبوا اكادير باغ اكزومبل ولا سماروك ما كاينش مشكل. نكتبوا باغ اكزومبل اكادير. وهنايا اون فوا يطلبوا منا عفاكم حاجه واحده حاولوا دائما انكم تجاوبوا بحاجه واحده. اللي تطلب منك حاجه واحده ولا جوج وكتعطي فوق من هذاك العدد فهنا كتعرض راسك انك تاخذ نقطه تنقص لك النقطه. هنايا كيسولنا على سيتوياسيون دو باساج. هنا خصنا نكتبوا تو سامبلومون بينكم كوا هذا لو باساج هذا بلا ما نعاودو نقولوا فين تخدا بيسكو ديجا كتبنا لو تيتر دو لاف كتبنا لوتور ايتترا. نقولوا غير فين جا تو سامبلومون. الوغ نقدروا نكتبوا بحال هكا سو باساج se situe au début. هادشي هذا راه وقع بيان سور في البدايه ديال هذا. الا كنعقلوا مزيان هادشي وقع في لو شابيتر 2. فهمنا؟ باش نزيد نفكركم اكثر هنا فاش تيجي هذاك المخزني عند بوشعيب حيت بوشعيب هو بحال قلنا لو بوليسيي على فلوس ديال الدوار. بالتالي غيجي عنده بوشعيب غيجي عنده هذاك المخزني مع المقدم بيسولو على شي حويجه. الوغ سو باساج سو سيتوي او ديبي قلنا في البدايه ديال ليستوار ولا دو لوف au début de l'œuvre. Alors خاصنا واحد او مورا au début de l'œuvre après et مورا اش après la venue ou l'avènement بحال
ديال من مورا القدوم ديال ان مخزني نكتبها بحال هكا cherchons اللي كان تيقلب على اش cherchons دي الو مخزني عند من chez Boucheib سي بوشعيب cherchons كان تيقلب على اش كيقلب على قلنا اشخاص اللي هما بحال هاد المقاومين تيقلبوا على المقاومين اللي كانوا ديك الساعه الو cherchons des résistants en fuite نقدر نكتفي غير بهادشي هذا مزيان نجيو لهنايا لا كيسيون 3 à quel souvenir le vieil homme faisait-il allusion au début du texte اش من souvenir شنو الذكرى هنا بيان سور ما غاديش نعرفو من خلال النص لكن غادي نعرفو من خلال داكشي اللي كاين قبل النص يعني من خلال القراءه ديالنا لافغ قلنا بيان سور هادشي هذا ملي كيجي هاد المخزني عند بوشعيب بغا يقول له يسول على هاد الناس هادو اللي هاربين المقاومين هادو بوشعيب ما ينقبش له يقول له راه ما كاينش هنا غير سير عند الكابيتان ديالك ولا عند الشاف ديالك قول له راه ما كاينينش ما لقيتهمش واشي ما قالش له نهايه المطاف فهمنا الشيخ خلى بوشعيب يتفكر هذوك الايام ديال العز الايام ديال المقاومه فهمنا alors tout simplement le vieil homme faisait allusion à l'époque de la résistance مقاومة ديال اش à l'occupation احتلال الفرنسي occupation française مزيان نديرو ان بوان صارت لا ريبونس ديال هاد لا كيسيون هادي ندوزو لا كيسيون 4 بوشعيب se souvenait de cette époque grâce à deux personnages lesquels ديجا قلنا شكون اللي كان فضل اولا كان السبب في تذكر ديال هادشي هاد الفتره هادي ديال المقاومه الى اخره اللي كانت عزيزه عند بوشعيب بالنسبه له جوج الاشخاص كان المخزني اللي جا عنده والمقدم tout simplement c'est bon نقدروا نقولوا tout simplement le مخزني et le مقدم tout simplement دوزو la question qui suit répondez par vrai ou faux بين les questions اللي كيكونوا بساط الاجوبه ديال هادشي كامل راه كاينين في النص alors lors de sa sieste في الاثناء القيلوله ديالو بوشعيب est toujours gêné par le bruit des mouches capturées par l'araignée بوشعيب دائما تيكون تيزعجو هذاك الضجيج اللي كيحدو هذوك داك الدبه اللي كيتشد من طرف العنكبوت في هذاك النسيج ديالها واش هادشي صحيح لا باش قلنا هادشي ما كيزعجوش بالنسبه له بالعكس حاجه زوينه alors c'est faux. En dessous de la deuxième phrase, Boucheib a apprécié le geste de sa femme envers ou vis-à-vis de leur voisine. هذاك الجيست اللي دارت هذيك السيده مرت بوشعيب تجاه الجاره ديالهم يعني عطاتها من هذاك الشيء اللي جاب ما ديك الحمل اللي جاب بوشعيب شنو كيفاش كانت ردة الفعل ديال بوشعيب تجاه هذه المساله هذه واش قدر هذه المساله اي وهادشي نيت اللي كتقول لا فراس الوغ سي vrai. La troisième phrase, le vieux allait dresser des pièges pour attraper des lièvres. بوشعيب ولا العجوز كان مشى ولا كان تيمشي باش انه ينصب فخاخ باش يشد الارنب. وي صحيح هاد المعلومه هذه. Alors c'est vrai. En la troisième ou la quatrième phrase, la dernière, la voisine avait deux enfants avec qui elle vivait. الجاره كان عندها جوج وليدات مع من وكانت عايشه معاهم. سي فو قلنا السيده عايشه بوحدها منين هي عايشه بوحدها كيف جا في النص الوغ هنايا شنو غنديرو تيغي في لا كيسيون 6 تيغي du texte 4 mots appartenant au champ lexico suivant. هنا دو champ lexico le gibier et les insectes. le gibier هي الطريده ولا الطرائد
و لي انسيكت بيان سور هما حشرات. هنا نجيبو جوج كلمات اللي كيدخلوا في هاد لو شون ليكسيكال في هاد الحقل الدلالي ديجا عارفينهم، ما كاينلاش كاع نرجعو حنا للنص، لكن نتوما كنصحكم دائما ترجعوا للنص وتشوفوا الامور كيف جات وكيف كتبات مزيان. فهمنا؟ قلنا ليافغ الارنب، اكوادوط قلنا سي بورك بيك، بورك بيك مزيان. هذا هو حيوان داخل في الطريق. لي زانسيكت قلنا عندنا لي موش الدبان موش، عندنا aussi l'araignée. C'est bon. La question qui suit, c'est la question 7. La description du quotidien de Bouchib est faite d'une manière valorisante ou dévalorisante. الوصف اللي يعطينا على الحياة اليومية ديال بوشعيب واش كان وصف مزيان أو لا وصف خايب. Justifié par un indice relevé du texte. نقولو tout simplement بحال هكا exemple bonjour بحال هكا valorisante ou dévalorisante ونعطيو l'indice. مزيان سي اوتوماتيكمون valorisante هو كيدوز حياته كيف توصفات مزيانة، الحياة اليومية مزيانة. مزيان اشنو الانديس اللي نعطيوه هنايا؟ نرجعو للنص tout simplement. قلنا ان كوتيديان كالم هادي كي لابريسيا. راه الا خدينا غير هاد لانديس هاد لا فراز هادي راه كافيه. فهمنا؟ alors نكتبو tout simplement alors un quotidien qu'il appréciait. Voilà, un quotidien calme et Lola, c'est un adjectif calme qu'il appréciait. Qu'il appréciait. C'est bon. Alors, la question 8. Quelle est la figure de style employée dans l'énoncé en gras à la fin du premier paragraphe? بعض المرات كيعطوك لا فراز قدام، المرات تيقول لك رجع راه هي سولينيي اولا هي اللي كاين جات في الاخر ولا شي حاجه بحال هكا كتعاود ترجع لها. هنا لا فراز اللي هي اون غرا اللي مضغوطه مكتوبه بشكل مضغوط il représentait يعني هاد لو بغوي هذا pour lui l'une des musiques secrètes de la vie. déjà شرحنا هاد لا فراز تيقول هي un langage essentiel adapté à l'univers des êtres qui luttent contre la mort omniprésente. الحاجه الوحيده اللي بغيت نبهكم ليها هو ان هذه سي اون سول فراز من لا ماجيسكول تاع لو با، وبالتالي هنايا عندنا جوج الكلمات اللي متناقضين، عندنا لا مور او بليتو لا في وعندنا لا مور. هنايا لا في et la mort ce sont deux mots qui sont totalement opposés alors qui existent dans une même phrase. تسمى هذه bien sûr ماشي اوكسيمور mais c'est antithèse. alors هنايا نكتبو antithèse. ندوزو la question 9 تتعلق بالديسكور تاعك اللي تكون en direct. Réécrivez au style indirect l'énoncé suivant. J'irai mettre des pièges. On mangera du lièvre demain, annonça le vieux boucher. هنا هاد le verbe هذا هو le verbe introducteur, c'est le verbe annoncé محطوط في le passé simple. Ça veut dire que هذيك la concordance du temps نديروها ضروري نديرو هذوك كاع لي شونجمون ديال لو طون ديال اللي كيتعلقوا بالزمان يعني بالازمنه ديال الافعال وحتى بالمؤشرات الزمنيه les indicateurs temporels. alors نبداو tout simplement هذا هو le verbe introducteur، هذا هو le sujet ديالو. نبداو بلو sujet ديال le verbe introducteur نقولوا le vieux بوشعيب. alors le vieux بوشعيب annonça. هذا le verbe هذا راه ما كنشونجيوش ما كنشونجيوش يبقى هو jusqu'à maintenant on n'a aucun changement. متى يبدا لو شونجمون ولا متى نزيدو شي حويجات ملي غادي نبداو ندخلو لا بارول. هادي هي لا بارول جات sous forme de deux phrases اللي هما كيعطيو une information. فهمنا كيتسموا des phrases déclaratives tout simplement. alors automatiquement la liaison باش تكون que عندنا هنايا je c'est le pronom personnel je اللي كيعود على بوشعيب puisque هو اللي كنداوي automatiquement غنشونجيو باش il
كو بلس إل غتعطينا كو إل غتجي ثقيلة، داكشي علاش غنحيدو هاد هذا هاد لا فويال هادي وغنديرو أبوستروف ونكملو كيل. غنوصلو هنا جيغي سي لو فيرب إيغي، سي لو فيرب ألي كونجوغي في الباسي سامبل بلوتو في الفيتور كونجوغي في لو فيتور سامبل. الوغ هاد لو فيرب هذا اللي هو في الفيتور سامبل واش نخليوه في الفيتور سامبل؟ لا، غادي نشونجيو لو كونديسيونيل بريزون. الوغ غنقولو كيل غي بحال هكا، هذا هو لو فيرب ألي في لو باسي اولا في لو كونديسيونيل بريزون. ونكملو ماتر des pièges. هنا ما يكون عندنا تا شونجمون. الوغ دي بياج ونكملو اي شو مازال. هنايا عندنا اون نوفيل فراز افيك ان نوفو فيرب اوتوماتيكمون. هنايا خصنا نعاودو تاني هاد لا كونجونكسيون هادي كو. اوبس. الوغ لا كونجونكسيون كو اي كو. هنايا اون، هنايا اون على مداوي هو واش داوي على شي وحدين؟ لا، داوي عليه هو ومرتو هما اللي غياكلو، قال لهم او مونجغي حال ناكلو. هاد اون هادي هنا في هاد الحاله هادي سي نو نورمالمون اوتوماتيكمون بترجع il سي بون باسكو هو داوي على راسو هي ومرتو، بالنسبه لنا هما. الوغ عاوتاني نفس الشيء ملي نكتبو il بحال هكا غتجي ثقيله كو بلس il غتجي ثقيله اوتوماتيكمون. هنايا غادي نديرو غنمسحو هاد او نديرو لابوستروف. الوغ اي كيل. On a le verbe manger déjà conjugué le futur, ça sera la même chose. On a le conditionnel présent alors qu'il mangerait, c'est bon, du lièvre, c'est bon. Quand on a demain, automatiquement c'est un indicateur temporel, indicateur de temps. Moi je cherche zamani, ce type de. Alors demain, on a fait que qui le lendemain, c'est bon, le lendemain. احنا كملنا لا فراز ديالنا. لا فراز اللي عندنا لو فيو بوشيب annonça qu'il irait mettre des pièges et qu'il mangerait du lièvre le lendemain. مزيان. ندوزو لا فراز او plutôt la question 10. Plusieurs personnes n'apprécient pas la vie à la campagne et la qualifient de monotone et d'ennuyeuse. بزاف د الاشخاص ما كتعجبهمش الحياة في القرية وكيوصفوا على انها هي حياة اللي كتعاود ومملة. فهمنا؟ يا انت تقول جو سوي داكور وتعطينا ان بيتيت ارغيمون جوستيفيي، يا تقول جو سوي كونتر، يعني راه داكور ولا كونتر ماشي هي اللي كتشكل الفرق هنايا وماشي هي اللي تخليك تاخذ نقطة ولا لا. هنايا ان بوان سي ارغيمون، ستادير هذاك الارغيمون ديك لا جوستيفيكاسيون اللي بتعطيه اللي كتلعب دور هنايا. فهمنا؟ تقدر تبدا تو سامبلومون لا فراز ديالك تقول je ne suis pas ou là je suis avec cette idée ou là je ne suis pas avec cette idée. ولا تقدر تقول اي حاجه. alors je ne suis pas d'accord avec cette idée car même حيت حتى في المدينة dans les villes حتى في المدن dans les villes les habitants سكان vivent كيعيشوا une vie كيعيشوا واحد الحياة اللي هي pareil une vie pareille et parfois même في بعض الأحيان et parfois meurtrière كيف ديجا وصفها بوشعيب في لا ميم اوفر هنايا. سي بون هنا راه تقدروا تكتبوا بيان سور اي حاجه بغيتوها، ليسونسيال هنايا وتقول جو سوي داكور جو سوي كونتر جو سوي افيك جو سوي با افيك وتزيد هذيك كار وتعطينا اون بيتيت جوستيفيكاسيون. في غالب الاحيان كتقبل لك هذاك الشيء اللي كتبتي كيتقبل لك صحيح. فهمنا؟ الوغ كيسالي التصحيح ديالنا هنايا. نتمنى ان هاد لا فيديو هادي تكون مفيده وتعرفوا منها بزاف د الحويجات وتفهموا اشنو درنا في كل حاجه. كنتمنى لكم التوفيق.